Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on va voir ensemble le cours de la méthode de Newton-Raphson اللي هي تابعة les méthodes de la résolution des systèmes non linéaires. Donc هاد la méthode تقدروا تلقاوها sous le nom de la méthode de la tangente طريقة المماس. d'accord. بون أول حاجة راح نشوفو l'interprétation géométrique تاعها. وهاد الكور حطيتهولكم في الموديل وتلقاوه في la page 103. donc l'interprétation géométrique مثلا عندي الدالة تاعي f de x هايليك دالة f de x ننطلق مثلا من point x صفر نروح نسقطو على الدالة تاعي f مثلا après نرسم المماس باردون مثلا هكا والنقطة اللي تقطع المماس اللي يقطعها في المحور الفواصل نسميها x1 داكوغ après نزيد نفس الشيء x1 ندير لها اسقاط على الرسمة تاع لو غراف تاع f بعد نزيد ندير المماس في النقطة x1 نسميها x2 vous voyez à chaque fois قاعدين نقربوا لا راسين تاعي صح ولا لا دونك نفس الشيء زيد x2 نسقطها على الدالة وندير المماس قاعدين كل مرة نقربوا لا راسين تاع الدالة f مي لازم نعرفوا نخايروا x صفر في المجال AB اللي نضمن فيه وجود لا راسين تاع الدالة f d'accord bien sûr كيفاش نضمن l'existence تاع لا راسين بالنظرية القيم المتوسطة d'accord donc بنظرية القيم المتوسطة نقدر نضمن l'existence تاع une racine c'est-à-dire f de a fois f de b أقل من الصفر وتكون لا راسين تاعي اونيك كي تكون f prime de x مونوتون داكوغ هذا الشيء يضمن لي sur AB bien sûr هذا الشيء يضمن لي l'existence et l'unicité تاع لا راسين تاعي دونك كين لا ميثود دو لا بيسيكسيون هي اللي ولا ديكوتومي هي اللي قرينا فيها باللي تصغر لي الانترفال بحيث نضمن نلقى فيه لا راسين نكون قريبه خلاه لا راسين داكوغ دونك قبل ما نبدا اي ميثود لازم نفيريفي اسكو اف دو ا فوا اف دو بي اقل من صفر ولا لا ونشوف اف بريم تاعي اسكو مونوتون ou non. Donc هذه هي l'interprétation géométrique تاع la méthode de Newton-Raphson كيفاش راح نلقى العلاقة التراجعية تاعها. donc نبداو ب x1 نلقاو x1 بدلالة x صفر لأنها علاقة تراجعية donc نحتاج xn plus 1 و xn كيما في البوان فيكس donc راح نسمي هذه الزاوية اللي دارها المماس مع محور الفواصل نسميها تيتا 1 داكوغ وراح نشوف تونجونت ظل تونجونت دو تيتا 1 وش يساوي نعرفو كل بلي الظل يساوي المقابل على المجاور المقابل تاعي هنا وش هو هذا الطول وش هو f de x صفر صح ولا لا هذا الطول هو f de x صفر ناقص صفر داكوغ دونك ناقص صفر ما تأثرش راح نكتب f de x زيرو sur المجاور وشي هو طول هذا x صفر ناقص x واحد ناقص x واحد والتونجونت دو تيتا 1 وشي هي نعرفوها مليح وقريناها في الترمينال سي كوا سي اف بريم دو اكس اف بريم دو اكس صفر داكوغ هذه التونجونت هي اف بريم دو اكس صفر
تساوي f de x0 على x0 ناقص x1. بعمليات حسابية فقط راح نخرج x1 ننقله للطرف هذا، لازم نقلب x1 يساوي عبارة. دونك بعمليات حسابية نضرب طرفين في الوسطين راح نخرج x1 يساوي راح نكتبها من الكور فقط تساوي x0 ناقص f de x0 على f prime de x0. si bien sûr f prime de x0 لا يساوي صفر، لازم نضمن باللي f prime de x0 لا يساوي الصفر باش تكون هذه العلاقة صحيحة، لأنه أو يكون في المقام. دونك هذا بالنسبة ل x1 بدلالة x0. دركا x2 نفس الشيء. x2 راهو رسم لي زاوية نسميوها تيتا 2. داكوغ. بنفس الشيء ندير طونجونت تيتا 2 يساوي المقابل اللي هو f de x1 على المجاور اللي هو x1 ناقص x2 ونجبد x2 بدلالة x1. بعد x3 نفس الشيء راح يرسم لي زاوية تيتا 3 ايتترا ايتترا. دونك بالمطابقة راح نلقى xn plus 1 يساوي xn ناقص f de xn على f prime de xn بالمطابقة فقط. دونك لا داعي لحفظ هذه العبارة، راح تستنتجوها فقط اللي يقدر يحفظ بيان سور يحفظ، اللي ما يقدرش سهلة انك تجبدها بالطونجونت فقط. داكوغ. ابخي في الكور عنا لو تhéorème، ان théorème اللي يضمن لي l'existence et l'unicité تاع ولا اللي يضمن لي لا كونفيرجونس تاع لا سويت تاعي xn vers لا راسين الفا. هذا التيوريم فيه 3 شروط. لازم اولا تكون f تاعي تنتمي لسي 2 دو ا بي، f لازم تكون دو كلاس 2 ونضمن باللي الانترفال يمدهولي فيه f دو a fois f دو b اقل من صفر، و f prime de x لا يساوي صفر quel que soit x ينتمي ل AB. C'est-à-dire f prime ne change pas de signe dans AB. و f seconde لا تساوي صفر quel que soit x ينتمي ل AB. C'est-à-dire f seconde ne change pas de signe dans AB. Donc هذ 3 شروط لازم يكونوا محقين باش نضمن باللي la suite تاعي xn converge vers la racine alpha. Donc, نقولكم أنا utiliser la méthode de Newton-Raphson pour résoudre مثلا هاد l'équation pour trouver la racine تاع هاد l'équation. Vous devez vérifier هاد les 3 conditions. f de a fois f de b أقل من صفر، f prime de x لا يساوي صفر على طول المجال، و f seconde لا تساوي صفر quel que soit x ينتمي ل AB. Donc, alors, f admet une racine unique dans AB où la suite xn converge vers alpha, quel que soit x0 dans AB, vérifiant f de x0 fois f seconde de x0 أكبر من صفر. La démonstration de théorème سهلة لكن طويلة. اللي حاب يطلع عليها سهلة، جوست نبرهنوا باللي لا سويت تاعي يمونوتون و مينوغي. D'accord. فقط هذه la méthode de Newton-Raphson. بعد هنا في commentaire كتب لنا il est très important de choisir x0 aussi proche que possible de alpha, sinon non seulement la suite xn peut converger vers une autre racine, mais peut aussi diverger. Donc, il faut bien choisir x0 يكون قريب بزاف la racine تاعي. وقلنا هذا الشيء طريقة لا بيسكسيون ولا الديكوتومي هي اللي تسمح لي أني نقرب la racine ونخير x0 de telle sorte que يكون قريب الألفا. داكوغ. دونك لا كان مدلي مجال كبير بزاف نصغروا عن طريق لا ميثود دو بيسكسيون. تقدروا ترجعوا لا فيديو تاع لا ميثود دو بيسكسيون pour voir comment l'utiliser.
après sinon قال لك وما تخيرش اكس صفر قريب بزاف للالفا تقدر لا ميثود تاعك تكونفيرجي vers une autre racine ولا diverger complètement. D'accord. Conclusion sur la méthode de Newton-Raphson, قالنا avantage principal, en règle générale, la convergence de cette méthode, si elle a lieu, est quadratique d'ordre 2. هذه ما تهمناش. بصح لازم تعرفوا بلي لا ميثود دو نيوتن رافسون راهي اسرع ميثود اسرع من البوان فيكس اللي شفنا ولا لا ميثود دي زابروكسيماسيون سكسيسيف. D'accord. La convergence تاعها elle est rapide mais لازم كيما قلت لكم قبل نعرف نخير le point de départ. Par contre la méthode de point fixe كي يعودوا الشروط تاع التيوريم تاعها محقين تكونفيرجي لك سور لكن elle est très lente يعني بطيئة جدا. Les inconvénients à la méthode de Newton-Raphson, il y a le choix du point de départ x0 pour avoir la convergence. Calcul à chaque étape de f' de xn en plus de f de xn. Donc, comme vous voyez, العلاقة التراجعية تحت ترجع تخليني دايما نحسب f' de xn و f de xn, c'est-à-dire f de x0 f' de x0 f de x1 f' de x1 etc etc. donc فيها بزاف لي كالكول وعادة في لي فونكسيون نون لينيير المعقدين نعرفوا بلي الكالكول تاع f' يكون صعيب بزاف. دايكور ما نشوفوش فقط لي فونكسيون بولينوميال ولا الساهلين كاين دي فونكسيون معقدين بزاف لي ما نقدروش ولا صعيب عليا اني نحسب فيهم f'. داكوغ لهذا راح نشوفوا في الفيديو جاي لا ميثود لا سيكونت اللي تيفيتي حساب f'. داكوغ دونك اللي عنده سؤال يطرحوا لي في لي كومونتير واني عملت لكم تمرين على لا ميثود دو نيوتن رافسون حطيته في الموديل. دونك كيما شاك فيديو نقول لكم اقراو باش ما يتفاقمش عليكم الوضع كي ندخلوا نقراو. Bon courage et à la prochaine vidéo.